Bravo, bravo, bravo. Le chauffage, il est là-bas. Ouais, mais ça va. Bravo, bravo, mon amour, bravo. You did it. Tu vois, c'est mieux comme ça, non? Tu trouves pas? C'est spatial. Yeah, c'est mieux. Comme ça, on peut regarder. Non, ouais, non, c'est cool. Coucou كبيدات، صباح النور. I hope you're doing well today. غندير لكم هاد ال vlog من طوموبيل comme d'habitude parce que خارجه نقضي ما يدار، الدار باقا مرونه، donc je peux pas prendre le temps نصور لكم من الدار. عاد غنصور لكم bien sûr ال rangement وكي غتوليو ال home tour, mais bref, after. دابا حطيت ميمي في la garderie وغادي نمشي نتقدى. يوم جميل، نهار زوين، ما كاينش البرد بزاف، الثلج ما طاحش اليوم، ما كايناش شميشه، mais ça va، الحمد لله، الجو زوين. J'espère نتوما يلقاكم هذا ال vlog بخير وعلى خير et que tout se passe bien de votre côté. For me, busy, very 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 busy, but الحمد لله. غادي نمشي دابا ل Costco ندير quelques courses، نحيدهم عليا حيت في الطريق، وعاد نمشي عند صاحبتي باش نمشي نديرو ال ménage في الدار الاخرى. خصني نخويها، خصني نردها نقيه et tout, pour essayer de récupérer le deposit quand même، راه 1600 دولار. وعاد نمشي عشان نكمل quelques courses et tout. المهم كدوزو معايا النهار ديالي كيما هو comme d'habitude. يلا نمشيو. دابا وحنا في الطريق غادي نمشيو ل Costco. بزاف ديال المغاربه اللي ما كاينينش هنا، على اللي كاينين زعما في l'Europe ولا المغاربه général في المغرب، تلقاو يسمعوا Costco، كيبغيو يعرفوا شنو هو Costco وداكشي كامل. انا غنديكم معايا تشوفوا Costco، فيه des super bons plans. ملي كتبغي تشري حاجه زعما ب quantité et tout، كتقام عليك رخاص من كتشري حاجه بوحدها. و des fois كيجيبوا شحال من حاجه في ال décoration، في l'ameublement. المهم عندهم كلشي كلشي كلشي. هذا هو Costco. Alors نمشيو ناخدو كريريصه ونديكم معايا. Alors دخلنا، انا دايره une liste ديال les courses اللي باغا bien sûr, mais دائما كتكون جايه على حاجه وبغيت تاخذ حاجه واحده اخرى دائما. دابا هنايا كاين ال pâté، كاين هذوك les petits draps، الزرابي، كاين y a un peu de tout، كاين les bijoux، l'électroménager، y a un peu de tout، les maillots de bain Puma. لا، ماشي بيوما، هذا فوت ب 19 دولار. هذوك اللي هي بيوما. المهم je choix في الحوايج، les manteaux، بحال دابا هذا، هانت شورطات بداو كيجيبو ديال الصيف et tout، بيجامات. دائما كتلقاو les marques هنايا، Tommy، Fila، Puma، بزاف ديال les marques. الخبز كيكون en quantité، ينفع المدرسه للدراري، sandwich et tout. Donc toast حتى هو ديال الزرع تيكون كثير بحال هكا. ال pain tortilla تيكون حتى هو كثير، ودابا رمضان غينفع. هنا عندكم كاع les fruits et tout. عليهم الفته، هانتوما ترومبيت فته، اي ciboulette. هاد الكيكه كتحمقني، بنينه بنينه بزاف. اللي كنت كنصور كيشوفوها تيقولوا لي باش كتشرب الشراب، alors que هو عصير ديال التفاح وسميتو البوعويد و les fruits rouges. Donc à chaque fois كنت كناخذ تيقولوا باش كتشرب الشراب. نصور لكم داكشي زعما en détail، ولكن كاين بزاف ديال الناس وما بغيتش نصور الناس. اي حيره كندير نصور لكم، mais نحط لكم النبذه. راه تي vraiment راه هريب بحال شي ديال الماكرو عندنا حنا في المغرب، شغل ديال اتاكاداو، مابقاش ماكرو. Mais تاني ما يمكنش نمشي للدار ونصور لكم شنو خديت. هي هذا غيجي زوين حدا الباب، بغيت نهزو وانا نفرع صبعي. اوه كنت تنجيو على حاجه كنصدقوا واخدين حوايج هي فوق لتحت. نمشي للدار ونوريكم شنو خديت. ال magasin مغربي باش ناخذ ال flan. فين هو ال flan؟ ناري، فين هو ال flan؟ ال flan والرايب. ناخذ الخميره. مازال غندوز ل Walmart و Dollarama وغندوز على صاحبتي باش نمشيو نديرو ال ménage في الدار القديمه. باش نعطيهم السوارت غدا ان شاء الله. Bon, مشي دابا نكمل les courses ديالي في ماكدونالدز وصاحبتي ونديكم معايا عاوده لليوتيوب. اليوتيوب. صاحبتي واش دير معايا ال ménage؟ واش دير معايا ال ménage؟ بلاتي، non، شوف الدوجات اللي خرجنا لقينا. شوف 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 كيفاش كيطيح، شوف ناري، عاوتاني عاوتاني عاوتاني. بدانا لا وسخ اللي كتسنانا، حاشاكم، نجمعو. المهم لنبدا المسيرة والرحله. Bien sûr في وسط هاد الروينه كاملة عييت، قلت انا نمشي ندير un massage وغادي نمشي نديكم معايا. غادي نمشي ندير ماساج بخدمتي القديمه، لان ندى vraiment c'est une Canadienne اللي واعرة واعرة بزاف في ال massage et كتعجبني، ما بغيتش نبدلها. Donc قلت غنحبس هاد الروينه، نمشي نديها d'abord شوية في راسي ونرتاح، حيت مع هادشي اللي وقع كامل، déménagement، طلع هبط et tout، ما عطيتش وقت لراسي باش نرتاح. Donc غنمشي ندير ماساج نرتاح فيه et سميتو عاد نرجع bien sûr نكمل الشغالات et tout. Donc je me prépare. عرفتي ضفاري كي دايرين، جاب الله حنا صايمين، je peux pas les faire. ما كنتش دابا الصالون صايبتهم حتى هما، mais bon حنا صايمين. بحال شي بنايه، بحال شي بنايه، mais bon حنا صايمين. قلت شوف، راه قلت لكم انا في ايامات العادية كنصلي بالضفار، يا ربي تسمح لنا، بليه كل والبليه ديالو، mais في رمضان عزيز عليا نكون naturelle 100% ومن تعرف ربي يقبلنا دعاوينا وصلواتنا وداكشي كامل. نصايب حجبيني الله ونمشيو. Je me prépare، غنصايب شعري ونمشيو. Et voilà l'outfit du jour. Léger, simple, casual. ونمشيو نديكم معايا. يلا كبيدات، على بركة الله. لا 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 لا. عرفتي غندير واحد الاغنية مؤخرا كنحاول نحفظها، واعرة واعرة واعره، ماشي وتنطالي على الموسيقى، الله يرحم الوالدين، والكلمات شحال واعرين، انا كيحمقوني الكلمات ديالها. C'est parti، يا بسم الله. Y a plus de vent, y a plus de nuit. Finalement, tu vois, j'ai construit ma vie. Et le vide est grand, C'est les sympa. Questions aussi. Toi, tu vois comment? Est-ce que tu vois tout ici? Et j'ai bien changé, j'ai bien grandi. Je vais bien, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qui appelle maman. Je vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qui appelle maman, maman, maman. Je veux toujours, même quand le temps file, quand il me tient la main, j'ai plus peur de rien. Et ça me fait comme avant, quand toi tu me tenais la main. Je vais mieux, je sais où je vais. J'ai arrêté de compter les années. Et si j'ai voulu arrêter le temps, maintenant c'est moi qui appelle maman, maman. كنجمع فنرد كل حاجة في بلاصتها. كل سيمانه نميكسي track، لان الميكساج راه خصك واحد السيمانة ديال الميكساج، كل نهار دير فيه واحد الساعة انت حاط الزيت، لا كتبقى تفلتري وكتنقي و la voix والجمله. فيها الخدمة. داكشي باش الصوت ديال الخدمة ديال les ingénieurs كتطلب جهد. المهم اختي. خصنا السيمانة اللي ماجيه نديرو شي فطور جماعي. ان شاء الله غادي نساعد نكون قديت الدار وكلشي، وديك الساعة نفطروا ensemble ان شاء الله. ايوا ما ضروري في دارك، انت ما راضياش تجي عندنا ولا؟ ماشي ما راضياش، الوا مش انت مسطيه، راني جيت لداركم déjà، دابا نتوما خصكم تجيو عندي للدار جديده. صافي على لا جيت شنو الدار جديدة. الله يحفظك. يلا سير. يلا سير، الله يجيبك على خير، تهلا، يلا bye. والله كنت كنهضر مع راجل صاحبتي، كنهضر مع راجل صاحبتي حيت هو عنده مغني وعنده مع هادشي تاع ال social media et tout، donc غادي نمشي يا اختي نجيب البنات، mais غندوز دابا ل Walmart نبدل واحد l'article ما جانيش ونمشي نجيبو البنات. نديكم معايا تشوفوا. عندنا هنا ال feu rouge احمر، واخا يكون احمر الا كنتي كدور على اليمين تقدر تدور، ماشي بحال في المغرب. Au Maroc, tu peux pas brûler le feu rouge. Ici, c'est pas brûler le feu rouge. Ici, tu tournes à droite quand c'est le feu rouge. voilà، غادي ندوز ل Walmart خفا نزربن. شوفوا دابا راه le but نتاع هاد les vlogs ديالي انا هو انني نقربكم من الحياة اللي كنعيشو في كندا اليوميه، donc يلا هو معايا نوريكم Walmart نهار اخر ماشي اليوم. راه غير الحمق اللي بغى يدخل Walmart مع 4، عرفتي شحال عامر؟ non، غادي نمشي ندوز لدولاراما، خاصني les piles صغار ونمشي نجيب بناتي، غنديكم معايا لدولاراما. يلا هو. عرفتي Walmart مفرقع، ما يمكنش نبقى على وديت les piles، donc غادي ندخل ناخذ من دولاراما ونديكم معايا. le fameux Dollarama اللي كتلقى فيه كلشي، ندير بحال 5 دراهم عندنا في المغرب، ولكن هذا دولاراما مكملة قرايتها. نوريكم الدخلة ونوريكم شنو كاين. يلا عندك هذا اللي كيخص الحمام، الكوزينه، ال nettoyage، كلشي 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 كاين هنا. حتى ال décoration كتلقاو كلشي كلشي. by the way غنقلب على nappe، ماشي nappe، داكشي بغيت نحط ال congélateur وفوق الماكينة ديال الصابون. المهم عندكم الماعن، عندكم كلشي. تما البلاستيك، اللعب، كلشي هادشي tout ce qui concerne le jardin. هادشي خصني نجي للصيف فاش عاد نقاد الجرده ديالنا ان شاء الله في الصيف، نجي نشوف هادشي اللي كيكون في الجرده. ماكله، كلشي. alors هذا ال rayon خاص بال vitamines، gel douche، maquillage، كلشي كلشي. Dollarama vraiment c'est un très très bon plan. شوفوا شي حاجة جديده. باقي les rayons، mais خصني ناخذ الحجر ونمشي فحال ناخذ الحجر ونمشي. et voilà خديت les piles ديالي ونمشي باش ما نتعطلش على البنات. قولوا لي نتوما après في les commentaires الا بغيتو نبقى نمشي ندير لكم بحال هكذا، genre نمشي ندير لكم دولار شنو فيها، Walmart شنو فيه، HomeSense، les magasins اللي عندنا هنايا، les malls et tout، ندير لكم كل حاجة في vlog. دابا نتوما راكم عايشين معايا الواقع ديالي، راني غادا كنقضي غاداتي اللي خصني نقضي، ماشي باش نصور vraiment شنو كاين، mais الا بغيتو نصور لكم قولوها ليا comme ça نصور لكم شنو كاين. اصلا خصني ن activer بعدا هذا باش بقيت بعدا فين ما مشيت، voilà باش تبقى تبعني هي فين ما مشيت. قال لك voilà détecté، دابا غتبقى تبعني فين ما مشيت. اول حاجة خصني ندير ال ceinture. دابا عرفتي ما كتكونش هاد البيت، خصني نلقى شي حاجة لهاد l'appareil في الطوموبيل. Alors تليفوني في نعلقو هنا and we can go. نمشي دابا ندوز عند الكبيدات ديالي نجيبهم من la garderie. alors ميمي كتبقى النهار كله في la garderie، وسيرة عندها l'after school juste مورا المدرسة. Même si دابا انا جالسة في الدار ما خداماش، خليتهم يمشيو la garderie، surtout ميمي، parce que العام الجاي عندها المدرسة تاعي ان شاء الله. Donc خليتها، فهمتي، كيتعلموا شحال من حاجة في la garderie مع les enfants et tout. منها نيت كيبقى لي الوقت لراسي. دابا ان شاء الله حنا في رمضان، mais je reprends encore à nouveau sport مورا الفطور et tout. Donc نخلي معاهم باباهم، اولا في وسط النهار الا قدرت نمشي قبل الفطور، نوجد الفطور ديالي et tout ونمشي قبل الفطور. Donc ça serait bien. نمشي دابا، غادي نمشي نجيب البنيتات وعاد نرجع نكمل الحالة ديال الدار وعاد نعرض على صحاباتي اللي عرضوا عليا في رمضان. Donc السيمانة الجاية ان شاء الله ندوزها عراضات ون partager معكم bien sûr الطبيله ديالي ديال رمضان enfin. Et voilà، donc نمشيو نجيبو البنيتات. Bye. Allô. Hello. Ça va et toi? Ça va bien. Allez-y les enfants. Ça a été la journée? Oui. Ok, on va parler dans la voiture. Allez-y. Alors les filles, dites-moi, c'était comment la journée? C'est bien, j'ai pas tout fini mon dîner. Tu n'as pas fini ton dîner? Pourquoi? J'ai fini l'autre sandwich. Tu as fini un sandwich, pas le deuxième. D'accord. Et toi, Silla? Moi j'ai tout fini. Tu as tout fini? Oui. Et c'était comment la journée? Bien, c'est trop bien. Silla, tu es en vacances maintenant? Oui, quand j'ai des mars. اها، OK. عندنا dîner. Alors هنا في كندا ما تنقولوش le déjeuner، تنقولوا le dîner، و le dîner هو le souper. عندهم داكشي مخربق. Mais سيلا عندها هاد السيمانة les vacances، سيمانه تاع العطله. Donc on doit y aller. هو جا وقف ورايا، donc comment on va y aller? واش شحال راسك بنت الوزير نسافروا؟ كيفاش؟ واش صحاب راسك بنت الوزير؟ قالت لك نسافروا، بنت الوزير نسافروا حنا كل vacances؟ ها كنسافروا مرة جوج مرات في العام، ماشي 70,000 مرة في العام. سيلا، ربك ماشي وزير. ها الشريفه، ربك ماشي وزير. قال لك نسافروا، حنا نبقاو نسافروا كل vacances. ميمي، ça va? Oui. Ça a été? Oui. OK، يلا نمشيو للدار وتعاونوني باش نجمعوا بيتكم. OK، خاصنا نجمعوا بيتكم اليوم باش تلقاو فين تنعسوا مزيان مقاد، ولا بقانا الوقت نجمعوا البيت الثاني باش نديروا فيه البيت اللعاب. OK؟ Ok. يلا c'est parti، c'est parti. الله اكبر. هذه 5:30 والمغرب كتودن مع 6 وحنا باقي ما درنا حتى شي حاجه. انا من الاول فضلت نرتاح. سلمى غادي دابا يدير دابا العصير وانا نشوفو ندير ملويات معمرين vite fait. Tu veux fuir? Non? J'ai jamais fui. C'est قول لي واش tu veux fuir? Pour aller où? Je peux pas te fuir. Tu me dis tu vas monter là. Bah oui. Il y a rien de travail d'ailleurs, c'est pour ça que c'était Hein? pas C'est tout. كاين شنو هو هذا الكوطو الكبير اللي يعني راه لو كوطو اللي Ah, très chaud. Okay. The other side. Bon, ma chérie, je t'aime bien, mais Tu m'aimes bien et tu vas monter, tu vas me laisser. ah, c'est mince. Ok, surveillance. ودابا انا شكون اللي يدير لي العصير؟ Oui, mais rester ici, j'ai fait mal. دابا شنو غيدير؟ Je vais faire ça, il va faire parce que. هو دابا شنو يطلع يدير ال rideau؟ شنو يدير؟ Comment c'est quoi? Hein? Le robinet. And ça continue toujours. Ça في نص ساعة، والله حتى في نص ساعة وجدت هادشي. تبارك الله عليا ولا لا؟ Babe. 900. Attends mon amour، تبارك الله عليا ولا لا؟ أيوه. وجدت هادشي في نص ساعة، donc فطورنا المتواضع. Tu vas arriver là-bas, tu vas comprendre. Mange. Moi je suis rendue comme. Oh, Je suis rendue à 1900 moi. J'ai bu. Mais oui, tu veux quoi? Est-ce que t'as mangé une date toi? Ouais. Bon. Non, c'est ça que je mange. Ah, il rafraîchissant. ال mangue البان والليمون. يا بسم الله. Bon. Oui, mange, arrête, prends ton cake, prends le cake. Non, prends le cake. Alors ça, tu dois le manger. Moi, je préfère Bon, plus ça. منعش؟ دابا انت عصرتي ليمون ولكن انا اللي درت العصير، donc انا اللي واعره منعيش. Quand tu le manges, tu le démarres. ايوا من بعد الفطور والصلاة ارتاحينا شويه، نجيو اختي نكملوا شغالاتنا. انا غنركب هذا ديال الصبابط راني خدامه فيه، وسليمان تيركب الكراسه. حماقيتي مع الكراسه. هادشي الرحيل راه ما يمكنش. الرحيل اصعب حاجة هي الرحيل. هادشي ما خصني نزير في هذا، اصعب حاجة هي الرحيل. اي روينه روينه complètement. Donc غادي نحبس لكم je pense هاد ال vlog هنايا، و نتلاقاو ان شاء الله عما قريب في فيديو جديد و vlog جديد. ولا كنتي اول مرة bien sûr غتفرجي في هذا الفيديو ولا غطيحي في la chaîne ديالي، مرحبا بك والف مرحبا. N'hésite pas انك تابوناي وتفعلي الجرس وديري شي like وشي commentaire bien sûr تشجعوني. كانت فيها كل ما غادي يفيدك ان شاء الله، وفيها notre good vibes. So الله يصبحكم على خير، parce que حنا عندنا الليل دابا. نتلاقاو عما قريب soon في فيديو جديد. Bye.